السلام عليكم متابعين العزاز ديالنا، لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ مزيان؟ مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو جديد. والحمد لله هنا الشتا باقا كتصب، شي الصباح كتصب الشتا. اليوم ما مشيناش خدمنا، راكم عارفين كانت الشتا الخدمة ما كتكونش. صافي انا مريح دابا، كنت الدار شوية خارج تمنظر شوية ورجع. صراحة عندنا الدار هنايا سخونة لتحت، ساكنين حنايا لتحت، سكن هنايا ساكنين لتحت. تندير ان شاء الله هاد المرة نوريكم بلاصة فين. صافي المتابعين نبداو الفيديو ديالنا ان شاء الله. قرب رمضان نبداو الفيديو مع عواطف ونرجعوا ان شاء الله معكم. المهم بالنسبة للناس اللي داخل ارض الوطن والناس اللي خارج ارض الوطن مرحبا بكم. بالنسبة لرمضان ها هو قريب، بغيتو شي commande من عند عواطف، النمرة ديال التليفون غنخلي لكم على الشاشة ومرحبا. سلام بنات، كدايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ الامور هانيه؟ نتمنى ان شاء الله الله يدخل عليكم هاد العواشر بالصحة والسلامة وطول العمر والشفاء لاي مريض واللي تيتمنى شي حاجة الله يوصلوا ليها. ندخلوا البنات في الموضوع. كيف ما تتشوفوا مادام غتبان لكم الشباكيه غتعرفوا الموضوع، غتفهموا علاش كنهضر. دابا كنوريكم واحد الفيديوهات من العام الفايت. انا دابا يلا بغيت نبدا باش تشوفوا الشباكيه وباش تشوفوا الخدمة اللي كنخدموا والنقا وشي حاجة ديال الدار، شباكيه باللوز، شي حاجة زوينة. اللي بغات شي commande مرحبا، على الراس والعين. لحقاش دابا درت لكم شوية واخا باقي الحال، ولكن راه ما كاينش الحال، هادشي كيبغي داكشي باش كتخدمي كتنقيه وكتوجديه كيبغي شوية الوقت. وبالنسبة للناس اللي تيكونوا خارج المغرب خاص ال commande ديريه لهم شوية قبل الوقت، لحقاش على حساب ال transport. وبالنسبة للبنات اللي بغات سلو تقدري تكومونديه دابا من دابا وتبداي تاكل فيه، لان السلو فيه مكونات يجدوا الطاقة في الجسم باش الواحد يتوجد للصيام. والحمد لله الله يدخلنا رمضان بالصحة والسلامة. كيف ما تشوفوا هذا السلو ديالي مقوم بالدم بالقمح الكامل اللي بغاة. بالنسبة للناس صحاب السكر بغا مسوس، بالنسبة لصحاب السرطان اللي كيكون غير بالقمح الكامل ولا بالدقيق تاع الزرع، اللي بغى شي حاجة مرحبا على الراس والعين. وهادشي اللي كاين البنات، الله يدخلوا علينا ان شاء الله بالصحة والسلامة وبيطول العمر ان شاء الله وبالرزق. ونتمنى ان شاء الله تبارطاجيو الفيديو ديالنا اللي لحت لكم اليوم، واتصلوا بيا على الرقم ديال التليفون هذا ويدير الله خير. المهم المتابعين ديالنا مرحبا بكم، اللي بغى شي حاجة راه النمرة على الشاشة يتصل بعواطف ان شاء الله وما يكون على الخير ان شاء الله. راه المهم راكم عارفين qualité مزيانه وعارفين بلي كدير حتى البريوات تا هما وبشنيخه. اللي بغات شي commande داخل وخارج المغرب مرحبا بها، اتصل بعواطف ان شاء الله وما يكون على الخير. ودابا المتابعين ديالنا جا نهار جديد. ديك دار الوالدين انا في المعارف، انا تزاديت في المعارف وكبرت باقي في المعارف، الوالدين في بلبل. قال لك كازا هو الحرار اللي ما يدوزو عار. واحد المرة تشبر لي ناري نشوف شي كازاوي قفر واحد العرس خدام في سوق السبت، حالف عليه خدام في سوق السبت، خدام في سوق السبت، ويجي واحد ويعطيني قال لي تحية لكازا ياك. المهم وانا نقول له عرفتي اش جرى ليا، راح نحلف على كازا. قال لي وانا نقول له صافي مرحبا سيدي، وليت تنقول تحية لكازا وتحية لكازا باش تعرف راه القلوب راه مسلمة. متابعين ديالنا لاباس عليكم، رجعنا لكم من جديد. حنا دابا جا وقت البوزه، غادي نمشيو وناكلو ان شاء الله. ايوا بحرس علينا، كنعطيو واحد التحية بعدا عمر وناس بني ملال. عمر خويا او علي اختي مينه الوالدة ديالو الله يعمرها دار. ديك المرة خدمت ديجي وخدمت في الدار ديالهم مو دريويش حق الله. ايوا هادشي هو اللي كاين. الغربة تلاقيك مع الناس المزيانين الناس الخايبين. ايوا فين حطيت الماكلة؟ جاكيطه هادي تقلعتني بزاف. صافي انا غادي نوريكم شفت معايا هاد البيت تقريبا، نشوف نجلسو فيه تقريبا تيكون فيه الموتور. Scusa, mangiare؟ Ok. شي طالياني عجيب فمو يقول. نريحو في هاد البيت هذا هنا، هذا الموطور، نريحو ناكلو هنا. متابعين، حنا جلسنا هنايا. المهم خاصك تكون عسكري. الماكلة هادي كانت بقات شوية الموناضه جبتها، وهنايا جبت صايبت هادو البارح بالليل. هادي راه خديتها من سوق من عديت سكوري. درت هنايا بطاطا، درت خيزو، درت ال maïs، ودرت الروز، وداك اللي داير سميتها، والله ما عرفت، نسيت اللي سميتها، مجعبه، ما عرفت. المتابعين راه فيا الجوع، تنقول هاي تنكمل، ولكن ماشي مشكل. يعني صافي، جبت معاه واحد البيضة، نسيت، لا هاي صافي، والملحة، شوية الخبز اللي عجنت. صافي ناكل ان شاء الله، نتسارحوا شويه، ندوزو الخدمة ديالنا. الخدمة ديالنا المتابعين، الخدمة اللي كنديرو، كنحيدو هداك الربيع وكنحطوه في الجنب باش يجي تراكتور ونجمعو مع العواد. الربيع نيت باش الدالية ما تبقاش يعني بجنابها عامرة ربيع. ما عرفتش، حنا جينا دابا المتابعين من ورا البوزا نخدمو، نحيدو كما قلنا من هنايا، صافي ندورو عليهم كاملين. هنايا العواد فين غادي نجمعو كلشي باش تيدوز هذاك تفاعلوا التراكتور. معنا، تفاعلوا معنا. الله يحفظك. لا لا، مفاعلين مفاعلين اخويا، عالي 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 عالي. والله طيب. الصراحة راه كنقولوا اللي كاين. الله يحفظك، الله يحفظك اخويا. كاين عالي ولد خالتي مينا، وكاين طريف كازاوي تا هو. المهم حنا مجموعين دابا الصراحة غير المغاربه. عالي خويا طريف، الرجولة والله. الله يحفظكم المتابعين ديالنا، شكرا لكم. المهم انا كان راك عارفين كان يعني كندير معكم، كنشارك معكم اليوميات ديالنا، اليوميات ديال الناس اللي في الغربه. وحاجه اللي تنبغي نقول للمتابعين ديالي، المغربي في الغربه. الله يسر لكم. الواحد يجي راه يعول، ماشي زعما تعولت على الغربة انك جاي مثلا اوروبا، تنهضر بصفة عامة اوروبا، انك مثلا جاي تشد ستيلو ولا البيرو ولا المهم فلاحه، جاي معول على كل شيء. والفلاحه الحمد لله راه مزيان، وهاد الناس هما هنايا مهلين فينا، الله يرحم لهم الوالدين، ومعاونين معنا، تتشدوا وريقاتك وكل شيء، فهمت؟ كاينين بلايص اخرين راه كيجيبوهم وكيتخلاو عليهم، هنا الحمد لله. ايوا هادشي هو اللي كاين المتابعين، نبداو الخدمة ديالنا دابا. صافي المتابعين ديالنا، حنا سالينا دابا الخدمه، غادي نمشيو ان شاء الله. راكم عارفين الواحد يدوش، يقرا شوية قران، ياكل ويتكا شوية العشية ان شاء الله، نشوف شنو يدير. المتابعين ديالنا، حتى لهنا غنكونوا كملنا الفيديو. كما كتعرفوا كنشاركوا معكم اليوميات الخدمه، يوميات ديال يعني النهار كيفاش كندوزوه. واخا عواطف ثاني لهيه كتشارك معنا حتى هي الفيديوهات ديالها، ووريتكم بالنسبة اللي بغى يعني اللي عنده شي commande يعني قبل رمضان باش يربح شوية الوقت، راه النمرة على الشاشة كما شفتوا في البداية ديال الفيديو ديال العواطف. مرحبا بكم داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. هادشي هو اللي كاين المتابعين. وحاجه وحده، كنبغي نعطي واحد التحية للمنتخب ديالنا الوطني، شكرا ليه، لعب ماتش زوين البارح. عرفتي حنا كنتفرجوا ما لقيناش، قلبنا هنا شي قهوة اللي تكون كتنقل الماتشات، والو. سولنا هنايا والو. تقريبا شي مرة قال لي يمكن باش تقريبا في هذاك الكاس اللي كان داز، ولا يمكن شي وحدين كانوا غوتوا في كاس العالم وعيطوا لهم على البوليس، ولكن عقبات تصفات القضيه. صافي من تما كيمكن واش ما بقاوش كينقلوا الماتشات ديال المغرب. صافي حنا شدينا حتى ال PC، جبت ال PC معايا ديال دي جي، نبغي نبرونشي ما لقيت فيه حتى Google Chrome، ما لقيتوش. تنديرو نصايبو ان شاء الله على حسابة الماتش الجاي باش نتفرج فيه. تفرجنا في التليفون انا والوجدي اللي معايا، صراحة خوفتنا، بردنا غدايدنا، ولكن الحمد لله والله العظيم الا حمروا لنا الوجوه، يعني لعبوا ماتش زوين. انا نقول لكم واحد الحاجه، كنت عارفهم غادي يربحوا. علاش؟ شفت واحد الفيديو ديال شي كاميرونيين تيقولوا هاتوا المغرب هاتوا كذا، قلت صافي الفال بعدا، صافي لقينا الفال. المغرب رابحه رابحه، والحمد لله داروا ماتش زوين، شكرا لهم. هادشي هو اللي كاين ان شاء الله. تنتمناو ان شاء الله الماتش الجاي نمشيو ان شاء الله النهاية ونديو الكاس ان شاء الله، كل باذن الله سبحانه وتعالى. واخا لا قدر الله ما ربحناش، الكره هي هذه، ما نتفقعوش. وحظ سعيد المنتخب، والله يسر لكم حتى نتوما، والله يعطي كل واحد ما كيتمنى ان شاء الله. وما تبخلوش علينا بالدعوات ديالكم، الله يسر لكم حتى نتوما ويسر لجميع المسلمين، الله يحفظكم. شكرا كاع اللي كيعطينا النصائح هنايا، كيعطينا النصائح، شكرا ليه، الله يحفظكم. السلام عليكم، تسناونا ان شاء الله فيديو جديد.